لما حد ياخد منك شقة عمرك ويقول لك هشغلها لك ويوهمك ان هو هيديك ربح وهمي وينصب عليك، اوعى تعمل له قضية نصب. اوعى تعمل له قضية نصب. طب هعمل له ايه؟ جناية توظيف اموال. يعني ايه بقى جريمة او جناية توظيف الاموال دي وفايدتها ايه؟ دي بقى قضية خاصة باي شخص او شركة اخذوا منك فلوسك لاستثمارها او توظيفها او المشاركة بيها، وهي ليست من ضمن الشركات المرخص ليها بتلقي الاموال. يعني ايه بقى الكلام ده؟ يعني اي حد خد منك فلوسك علشان يشغلها تحت أي مسمى وهو ليس شركة مرخص لها بتلقي الأموال، يبقى هو كده ارتكب جريمة أو جناية توظيف الأموال. نيجي بقى للسؤال الأهم، إيه الفرق بين قضية النصب وجريمة أو جناية توظيف الأموال؟ أولا، قضية النصب جنحة، جريمة توظيف الأموال جناية. ثانيا، عقوبة جريمة النصب من 24 ساعة إلى 3 سنوات، مع عقوبة توظيف الأموال بتوصل ل10 سنين. ثالث حاجة، جنحة النصب القاضي مش بيحكم فيها بغرامات ولا برد الفلوس اللي اتنصب عليك فيها. أما جناية توظيف الأموال فالقاضي بيحكم فيها بغرامة من 100,000 إلى مثلي قيمة المبلغ اللي أخده منك. يعني لو واخد منك 5 مليون جنيه، القاضي يقدر يحكم عليه بغرامة تصل إلى 10 مليون جنيه. ده بالإضافة كمان إلى رد الأموال التي تم الاستيلاء عليها، يعني يحكم لك إنك تاخد الفلوس المستحقة. طيب الكلام ده من عندي؟ لأ، ده طبقا لمواد قانون العقوبات. مادة العقوبة في قضية النصب رقمها 336 من قانون العقوبات. أما مادة العقوبة في جناية توظيف الأموال هي المادة 21 من القانون رقم 146 لسنة 1988 الخاص بنظام الشركات العاملة في مجال تلقي الأموال واستثمارها. كده أنت تقول لنفسك تعمل جنحة نصب ولا جناية توظيف الأموال؟